بسيطلات صغار بالدجاج واللوز ما يمكنش. في المقله درت صدر الدجاج اللي طحنته في ال hachoir مع بصله كبيرة مقطعه والملح، البزار، الخرقوم، سكينجبير، شوية القرفه والزيت، وخليتهم تيتشحروا. غادا نضيف عليهم شوية ديال السمن ومعلقة كبيرة ديال الربيع ونخلي كل شيء يطيب. غادا نضيف هنا الماء زهر وغادا نضيف شوية ديال العسل قياس جوج معالق كبار ونخليه تيتشحر مزيان. وغنضيف هنا 3 ديال البيضات ونحرك بالزربه ونخلي كلشي تيبرد. ضفت عليهم اللوز اللي قليته وهرمشته، خديت الورقة الحجم الصغير حطيتها في ال cercle، تندهن بالزيت، تنحط الحشوه وتنشكلها على شكل كموسه، تنطوي وتناخذ هذوك الاطراف اللي بقاو وتنرجعهم لتحت باش تعطيني شكيل ديال وريده. وفي هذا الاثناء الفران يكون سخون مزيان. ملي كملتهم دهنتهم بالزيت ودخلتهم يطيبوا. شوفوا كيفاش تيجيو هاد البسيطلات، تيجيو صغيورين حليوين، اما المذاق واعر بزاف.